ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنرسم صورة اليسا مع بعض. الاول لازم يبقى معانا قلم رصاص واستيكة وقلم التحديد ودرجات اللبني وقلم اصفر، ممكن الوان في المستر، ممكن خشب او شمع. تمام، يلا نبتدي. اول حاجة هرسم كأني هرسم قلب. تمام، وبعد كده هعمل نص دايرة. نص الدايرة ده ما ظبطش، همسحه واعمل تاني. تمام، ماشي. بعد كده هعمل ايه؟ هعمل خط في النص كده اهو. تمام، بعدين هاجي من هنا واعمل خط، واجي من هنا واعمل خط. تمام، طيب بعد كده هعمل ايه بقى؟ الخط اللي احنا رسمناه اهو هبدأ اطلع كده لفوق واوصله كده. ده برضه نفس الحكاية، اطلع كده لفوق واوصله كده. تمام، بعد كده هعمل ايه بقى؟ هعمل كده خط، هعمل كده، اطلع تاني برضه من الناحية التانية كده خط، ادخله ايه كده. ماشي، بس احنا عملناه بشكل مثلث فمش هيبقى حلو. نعمل لها الشعر تاني، اطلع كده واطلع كده. تمام، اوكي. هعمل كمان ايه؟ خلاص. طيب بعد كده هعمل ايه بقى؟ هعمل الخطين، هعمل زي رقم 11 كده اللي هي الرقبة بتاعتي. وبعد كده اجي من ورا اعمل لها الضفير، اعمل الخط وبعد كده انزل اصغر منه وبعد كده انزل ايه اصغر منه. ماشي، وبعد كده اجي من هنا اهو اعمل خط، وبعدين اقوم نازله عامله 7 واسعه شويه، وبعدين اعمل خط كده، اعمل بقى ايديها واعمل نص قوس، نص دايره او قوس، وبعدين اعمل الصباع بتاعها كده. خلاص، الحته الزياده بقى دهيت هتتمسح. تمام، اهو عملنا كده كده. طيب بعد كده هعمل ايه بقى؟ هعمل هنا بقى شبكية شعرها هي الضفيرة بتاعتها، هعمل قلب، وبعدين قلب اصغر، وبعدين قلب اصغر، وبعدين قلب اصغر، قلب اصغر، واعمل كده، افضل ماشية اعمل قلب اصغر من التاني لحد ايه ما الضفيرة تبدأ ايه تصغر، وبعدين اعمل لها التوكة واعمل لها ايه شعرها كده. سهلة. ابدأ اعمل هنا بقى ايه شكل الضفيرة كده، اعمل خط. سهلة. طيب بعد كده هعمل ايه بقى؟ برضو هعمل هنا كأني هرسم قلب. خلاص، واقفل هنا الفستان بتاع اليسا، واجي هنا اهو بقى عند الايدين بتاعت اليسا واعمل خط موازي للي احنا عملناه اهو اهو، واوصله فين؟ اوصله بالفستان بتاعها كده. سهلة. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هعمل هنا كده في النص رقم 7 واسع شوية. خلاص، وبعدين اوصل دي كده، اوصل دي كده، واشيل الزيادات برضو بتاعتي. تمام، سهلة لحد كده. اجي بقى هنا اهو واعمل فستان، بعدين اوصل كده. تمام، وخليكوا تاني عملت خط كده وخط كده، وبعدين وصلته ايه ببعض. ماشي. طيب بعد كده هعمل ايه بقى؟ هعمل هنا بقى التوكة دي كده، ووصلت كده ودي كده عشان اعمل الطوب اللي ورا اللي بيبقى ايه ورا الفستان، واعمل خط كده
اوصله ايه كده. سهل. طيب هعمل ايه كمان؟ هعمل كده مثلث وكده مثلث للشوز بقى ايه بتاعتي. هعمل الايد التانية، هعمل كده خط وخط سهل. طيب هعمل لها كمان كده ايه في الفستان، هعمل 8 كده، هعمل كده ايه 8 سهلة. امسح بقى الزيادة اللي كانت عندنا هنا، ماشي. طيب هعمل بقى الوش ايه الملامح بتاعتي. هعمل قوس وقوس بسيبه ايه قد بعض في نفس السكة كده، وبعدين القوس من تحت ونكبر لها عينيها شوية. تاني هنعمل ايه قوس وقوس، وبعدين اقفل القوس بقوس زيه تحت وقوس زيه تحت. تمام. وبعدين اعمل دايرة من جوه ودايرة من جوه، وبعدين اعمل دايرة تاني اصغر ودايرة تاني اصغر. سهلة. وبعدين اعمل مناخيرين اهو كده قوس متشقلب، واعمل لها ايه بتتحكت، واعمل لها الحواجب خلاص، واعمل لها رموش، واعمل لها بقى هنا شعرتين كده نازلين، شعرتين كده نازلين. سهلة إلسا. يلا نبدأ ايه نعمل قلم التحديد. بس استنوا احنا نسينا حاجة مهمة، نسينا نعمل التلج. هي ملكة التلج. نعمل التلج نعمله ازاي؟ هنعمل علامة زيت، ماشي، وخط كده وخط كده خلاص. بس نطول الزايد الأولانية كده، ماشي. بعدين نعمل كده مثلث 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 مثلث، ماشي. ممكن نعمل بقى تلج تاني صغير زائد خط كده وخط كده. برضو هنعمل مثلثات، تمام. نعمل كمان، نعمل واحد هنا كمان كده أصغر شوية، تمام كده. ايه خلصنا. هنبدأ بقى نستعمل قلم التحديد، هنمشي على كل اللي احنا عملناه وما نطلعش بره. هنا بقى هنقفل ايد الفستان. ازاي بترسموها وتوريني رسمتها.
سهلة رسمة اليسا، عايزاكم تجربوه وتوروني الرسم بتاعكم. تمام كده ايه، خلصنا تحديد. اخر حاجة هنعملها هي الوش. يلا نبدأ نلون. المفروض اليسا بتلبس لون فاتح عن كده، بس دي الألوان اللي عندي دلوقتي. اوكي مش مشكلة يعني، مش لازم نعمل نفسها. زي ما احنا اتفقنا هنرسم ايه، بنلون في اتجاه واحد. كده ايه، نبدأ نلون في اتجاه واحد. ماشي، نلون دي كمان كده بنفس اللون. نلون شعر اليسا اصفر. شعر تاني نازلين بالقلم. تمام كده خلصنا ايه شعر. هنكمل بقى التلوين. المفروض يبقى بلون تاني، المفروض يبقى بلون سكيني طبعا هلونها، بس انا معنديش فهلونها برضو
اللون الروز، بس انتوا لو عندكم لون سكين اعملوا باللون السكيني احسن، لون الجلد او اورنج فاتح، الاورنج اللي عندي غير. نبدأ نلون الفستان. انا هسيب لكم الخطوات دي تاني موجودة في صندوق الوصف، ممكن ترجعوا لها هتلاقوها في صورة متجمعة بالخطوات في لينك على البيدج بتاعتي. نحدد برضه عشان هي ما تطلعش برا الخط. متأكدة ان انتوا هتعملوها احسن من دي كمان. كده خلصناها اهي، عملنا اليسا. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وتعملوا شير مع اصحابكم عشان يتعلموا هما كمان يرسموا اليسا. تمام، اشوفكم المرة الجاية وقولوا لي انتوا عايزين ترسموا ايه المرة الجاية نتعلموا مع بعض. اوكي، باي باي.